كيلومتر. الدكتور يحيى شوابكه من الجامعة الهاشمية، واحنا يعني نتشرف بوجوده معنا، هو بارت من التيم تبعنا بالبروجكت، وكلنا رح نستفيد اكيد من خبرته. تفضل دكتور. شكرا. يا هلا. السلام عليكم ورحمة الله. أنا دكتور يحيى شوابكه، عميد كلية الملكة رانيا للسياحة والتراث في الجامعة الهاشمية. من IT للسياحة، كان من خلال شرح الدكتور في ترابط بينهم. وحكى الدكتور إنه في عندنا دخل إسبانيا من السياحة يعادل مجموع ما تجمع دول الخليج من النفط. كلام صحيح. وعرفنا إنه إحنا 19% من دخل الأردن يعتمد على قطاع السياحة. من دخل الأردن إجمالي 19% حوالي خمس يعتمد على قطاع السياحة. ويعني اسمحوا لي أحكي إنه الآن من قطاع السياحة شوية عم بيعاني، خاصة في منطقة البتراء، وبتقرأوا بالجرايد إنه في أكثر من مشروع عم يشتغلوا منها بحاولوا يشجعوا الناس يتوجهوا نحو البتراء، السياحة الداخلية، وبيعطوا خصم مهمة الآن وزارة السياحة. فموضوع السياحة موضوع مهم جدا، حتى من ناحية زي ما حكينا مردودها على الدخل القومي. أنا بدي أبلش البرزنتيشن بشكل بسموه ريفرس، يعني بدي أفرجيكم الفاينل برودكت أو ما الفاينل برودكت، يعني بعض الشغل اللي اشتغلناه باستخدام الليزر سكانر. هاي السكانر، هذا آخر مشروع اشتغلناه على سبيل الحريات قبل حوالي شهرين. وبدور عن نقطة حكاها الدكتور انه الليزر سكان حكي عنه بعد شوية، التقنية هي وعرفتم فيها بتعطيك بوينت كلاودز. فالدكتور قال انت بتعمل زوم عم بتشوف جاست بوينتس، لكن هاي البوينتس كل وحدة ماخذة مكانها الصحيح، الاكس والواي والزي. تمام؟ فهذا المشروع الدكتور اشتغلنا قبل شهرين، وهذا الفاينل برودكت له هو مشروع ترميم وإعادة تأهيل سبيل الحريات في عمان. عمان نمشي جنب درجة روماني إذا بنعرفه. فلاحظوا الان اللي بتعمل زوم ان هو جاست بوينت، نقاط، عشان هيك سماه الدكتور بوينت كلاود. اوكي؟ فبامكانك الان لاحظوا كيف تعمل فيرتشوال تور، تبحر جوا المدرج، بتشوفه انت قاعد على النت. طبعا بامكانك في تقنيه ثانيه باستخدام الماوس، يعني انت بتتحرك بدك تروح شمال يمين انت بتختار. بس انا عاملين موفي برودكشن عشان موضوع سهوله الانتاجيه. تمام؟ بس هيك عشان نشوقكم بلشنا بهالموفي ونيجي على البرزنتيشن. لكن USB دكتور ايوه ممتاز. بس عمل USB دكتور احمد فروان. هاي برضه امثله اشتغلناها احنا الفتره الماضيه سريعا هيك. نبلش من الفاينل برودكت وبعدين ناخذكم ستيب باي ستيب كيف احنا عملنا جنريشن لهي البرودكتس. هذا طبعا سبيل حريات وحكى عنه الدكتور، وحيتحدث عنه الدكتور احمد باسهاب، فانا مش حركز على دار السرايا كثير، لانه الدكتور حيحكي لنا عنه وحيفرجينا موفيز لدار السرايا. هذا عراق الامير، قصر عراق الامير. هاي كنيسه سما السرحان 3D، this is 3D. وايضا المدرج الشمالي في جرش الخزنه، وعندنا ايضا مجموعه كبيره من الاكزامبلز. حكى الدكتور انه في عندنا تقنيتين للتوثيق ثلاثي الابعاد. التقنيه اللي احنا متعودين عليها اللي هي تقنيه الكاد، بنزل على الميدان معي المتر، معي اجهزه المساحه المختلفه، بس بين يمكن مترز، يعني طلاب العماره اسهل مترز. واحد ثاني بيسجل طول الشباك كذا، ارتفاعه كذا، طول الكولوم، فالاخر بيسجل وبيعمل سكتش حتى يرجع على البيت وباستخدام الاوتوكاد. تمام؟ بيرجع بدخل القياسات اللي اخذهم من الميدان، صحيح ولا لا؟ وبرجع يبني لي 3D باستخدام الكاد موديل. اوكي؟ وشفنا فرجانا الدكتور بعض الكاد موديلز. لكن لو جينا في مجال الاثار، الاثار واجهات المعماريه لاي مبنى اثري بتلاقيه غالي جدا
بالديتيلز، تفاصيل ريتش اوف ديتيلز، خاصه الريجولار. يعني بتلاقي مثلا سكتشرز موجود، تمام، زي خزنه مثلا سكتشرز، بتلاقي فيه مثلا بعض الاشكال وبعض الرسومات والنقوش اللي صعب انت تاخذي قياسها بالمتر وتروح تعمليها بالاوتوكاد، صح؟ الاوتوكاد عاده بيستخدم الريجولار فيس، يعني مثلا طاوله معروف طولها وعرضها، لكن لو وجدت عندي انا سكتشرز معروفه وعندي ريليفز اللي هي الرسومات الموجوده على معظم المواقع الاثريه، فصعب الاوتوكاد يتعامل معها، يوثقها كاكس واي زد، لانه ما بتقدر تقيس انت. يعني لو جينا على السكتشرز وجه الانسان بدك توثق مثلا ماي نويز، الان الارتفاع والطول والعرض هتغلى في غير تقول والله ارتفاع طول طاوله 10 ب 10. فالريجولار سيرفيسز ومعظم المواقع الاثريه موجود فيها هاي الشغلات صعب تستخدم هاي التقنيه، بالاضافه انه الاوتوكاد بدك تنزل على الميدان وتجمع ميترز وده، وزي ما حكى الدكتور نقطه مهمه، في عندي الهيومن ايرور، تمام، اللي باخذ مساحه طلاب العماره اكيد مره مع المساحه، دائما في عندك ايرور، هيومن ايرور، تمام. فممكن من ضمن الهيومن ايرور لما تشتغل تحت ستريس بتشوف 63 36 او صاحبك يكون عطشان ولا 36 ولا 63 ففي عندك اكثر من هيومن، يعني اكثر من ايرور ممكن يكون موجود، بالاضافه ممكن يكون مصنعيه المتر فيها مشكله. اوكي؟ وايضا مرات انا قلت لك والله بدي اطلع لي الخزنه فوق قديش طول الكلم الفوقاني، تمام، يا تستخدم التودولايت، جهاز تودولايت او توتال ستيشن بسموها على الاجهزه المساحيه، بالمتر صعبه، بالمتر بدك تضطر تتسلق فوق حتى تقول لي طولها 10 متر، فمعنى اخر مرات الاكس بيكون صعب انك توصل تقيس الاوبجكت او العنصر المعماري بدك توجد ابعاده، تمام؟ وبسبب هي المشاكل المختلفه بلشت تظهر تقنيات بتسهل علي موضوع اني ابني مجسم ثلاثي الابعاد باكيورسي عاليه جدا دون ما اتطرق لهالمشاكل هي كلها. هنلاحظ انه الاكيورسي بعد شوي بالفوتوغرامتري ساينس جديده، الفوتوغرامتري هو ساينس قديم جديد، لكن معظم هاي الساينس بلشت تظهر بقوه. الفوتوغرامتري من 1920 بيحكوا عنه از ساينس من اول ظهور الصور، لكن متى تم استخدامه از اكستنسيف يوز بلش مع استخدام الكمبيوتر من 95 وجري، يعني 95 96 لحد الان. فكلمه فوتوغرامتري فوتو لو قسمناها جزئيا، فوتو هي الصوره، جرامتري هي كلمه يونانيه معناها الميجرمنت، القياس، القياس باستخدام الصور. احنا عاده عم ناخذ صور للمجموعه من هون، هذا استطيع نطلع المسافه من صوره، المسافه بينك وبين زميلتك ما بنقدر نطلعها باستخدام صوره، لكن باستخدام تقنيه الفوتوغرامتري اخذ صورتين ثلاثه باسلوب هندسي استطيع اني اعالج هذه الصور واطلع الابعاد وتصل المسافات ودقه هذه الابعاد لسبع مليمتر، تصور يعني جزء بالمليمترز. فهذه اول تقنيه في الفوتوغرامتري. الفوتوغرامتري حنحكي عنها وحنشوف فيها شويه مشاكل، مما دعا العلماء من 2002 انهم يدوروا على جهاز اخر او تقنيه اخرى اللي هي ليزر سكانر، حكى عنها الدكتور، حكى عنها برضه. الليزر سكانر بكل بساطه هي جهاز حديث جدا بيبعث بلسز من الليزرز باتجاه الاوبجكت، ترتد هاي البلسز على السنسور جوا الاوبجكت، يطلع لي الاكس واي زي لكل نقطه، بيجمع احدث الاجهزه الان تجمع 750,000 نقطه بالثانيه. تصور رقم مره ثانيه 750,000 نقطه بالثانيه. اوكي، الجهاز اللي احنا استخدمناه بدار السرايا الدكتور بيجمع 24,000 نقطه، لكن حاليا في 750,000 نقطه بالثانيه. واخر تقنيه ظهرت قبل 4 5 سنوات اللي الدنسيتي ماتشنج. ليش ظهرت؟ اكيد في ديس ادفانتج اللي قبلها، وهيك من طبيعه العلوم فبظهر عندي تقنيه بتعالج الديس ادفانتج السابقه، فهنتعرف عليهم ان شاء الله تعالى بهذه المحاضره. الفوتوغرامتري، كلمه فوتوغرامتري انا كيف اطلع قياسات من خلال صور ممكن يرموا تمام؟ بكل بساطه التقنيه بتحكي كالتالي، اذا في عندي انا نقطه على اي اوبجكت استطيع ان اشوفها من صورتين من خلال بعض المعادلات. طبعا الصورتين تؤخذ بطريقه مهندسيه معينه بحيث انه الزاويه تكون تقريبا 90 درجه، يعني بين 60 ل 90 درجه الزوايا. فممكن انا اللابتوب اخذ صوره من هون وصوره اخرى من هون، بضمن اعمل لك 3 دي لللابتوب، تمام؟ من صوره عاديه يركب. الان كيف؟ يعني مش حنفوت بالتفاصيل، لكن في معادلات رياضيه ياخذوها بعين الاعتبار اللي هي بسموها احنا triangulation based method. في معادلات رياضيه تاخذ بعين الاعتبار، وهي المعادلات الرياضيه معروفه جدا. كلمه فوتوغرامتري دائما بنروح هنا تلاقي شيء اسمه كولينيتي ايكويشنز. الكولينيتي ايكويشنز انتم مش هنفوت فيها شوي، انكم علميين انتم
هي بتربط الاكس واي سمول، يعني الاحداثيات على الصوره معي على الصوره، يعني معك الصوره احداثيات على الصوره الاكس كابيتال واي كابيتال زي كابيتال، احداثيات في الواقع من خلال الباراميترز اللي تربط الواقع بالصوره. هاي الباراميترز اللي علاقه بالكاميرا، سواء interior باراميترز يعني خاصيه الكاميرا قديش الفوكال لينث والديستورشن في العدسات، بالاضافه انه عندي انا exterior باراميترز وinterior. هاي لها علاقه بمواصفات الكاميرا، والاكستيريور باراميترز اللي علاقه بموقع الكاميرا عندما تم التقاط الصور. مش هنفوت بعض التفاصيل، مش ضروري يعني درسها طلاب الاثار هم بيشوفوا المعادله هاي دكتور بقول لك احنا رحنا اثار عشان نخلص من المعادلات هاي. اللي بقول لك لا، بالواقع انه انت يعني هي المتخصصين الان هاي المعادلات تم تطبيقها جوا برنامج اسمه الفوتو موديولر، وفي اكثر من نوع من انواع هذا الفوتو موديولر. هي البرنامج موجود، وحاليا الفوتو موديولر 3 اول فيرجن كانت نزلها فري. اكتب فوتو موديولر الفيرجن الخامسه انا بعطيك اياها، ما عندي مشكله موجوده. اوكي، الان هذا البرنامج بكل بساطه بتدخل الصور كولكت ايمج بتعمل مانوال ميجرمنت. بدك الان شو تعمل؟ تقول هاي النقطه هي نفس هي النقطه، يعني تمسك الكيرسر تقول هي بتاخذ منك وقت، بتاخذ منك ساعتين ثلاثه حتى تبني المجسم. فهي مثلا مثال لقصر لقريه غريسه، قريه غريسه الاثريه بالزرقاء، واللي انتم ما سمعتوش فيها، بس لو سالت ابوك قول له يابا حضرت هيك مسلسل اردني معروف اسمه قريه بلا سقوف بالثمانينات، والدك فبيعرفها. هي مثل فيها مسلسل معروف بالاردن ذاك الوقت، هي بلهاش سقف لانه عشيره الزيود بعد ما انتقلت من هي المنطقه صاروا يشتغلوا بالمصفار وظهرت ينابيع ميه، اخذوا السقوف اللي هي بتكون الخشب اخذوها معهم السقوف في منطقه اخرى. فهي قريه اثريه موجوده تابعه لدائره الاثار العامه، عم نشتغل على توثيقها. شو عملنا؟ اخذنا صور تقريبا فوتوغرامتري، اخذنا صور مجموعه صور، رحنا على البيت لا بدي اقيس ولا بدي متر ولا بدي اجهزه ولا بدي كذا. اوكي، اخذنا صور، جينا على البيت قعدنا قدام الفوتو موديلر، بلشت احلل الداتا، اخذ كورسبوندينج بوينت، بلش اقول مانيوال وورك، عشان هيك حكينا فينا مانيوال وورك كورسبوندينج بوينت، بس تقول للكمبيوتر هاي هي نفسها هاي هي نفسها هاي. فبالنهايه تعمل بروسيس، فبطلع عندك زي ما انت ملاحظ المجسم ثلاثي الابعاد للمنزل. ما زلت ما استخدمت متر، جست ايمجز تمام. وانا اثناء الميدان باخذ لي بس 1 سكيل حتى اعمل سكيل لهذا المجسم. فمش ضروري يكون اقعد بالميدان 5 ساعات او 10 ساعات. مثلا الموقع كله حشرات، كان طلاب الماجستير يعانوا من الموضوع ده. كان يوم ضمنت طلاب الماجستير التوثيق الاثري لهي الواجهه يضطروا يجلسوا يمكن نهارين ثلاثه حتى يوثق كل ستون، وبالنهايه طبعا نرجع نقول انه في عندنا مشكله انه في هيومن ايرور، يعني يمكن يبلش اول ساعتين بقوه لكن بعديها بده يلا المهم اني اعمل واخلص. هون طبعا احنا بعد ما عملنا 3 موديل عكسناها على جوجل ايرث، يعني نزلناها على جوجل ايرث از بروجكتس. هذا الفوتو موديل، الفوتو موديل له ادفانتج حلوه كثيره، هاي جيومتريك اكيورسي، سب مليمترز الاكيورسي، بتهمنا كثير موضوع الاكيورسي، يعني اخر ادق من المتر. بروديوسينج ريالستيك اند هاي ريزوليوشن لوكينج موديل، انت لاحظ انه بينزل لك اللون، يعني اللون يعني بالاضافه لبنائه للجيومتري بينزل لك الكلر مباشره اوتوماتيكلي بالمكان الصحيح. الشغله الثانيه وايدلي افيلبل هاردوير، الكاميرات مع الكل، هسه موبايلات اقل موبايل فيه 5 ميجا بكسل which is more than enough انك تعمل دوكيومنتيشن. low price of image and short data acquisition time، يعني ما بياخذ منك وقت بالموقع انك تاخذ لك 10 صور خلال 15 دقائق وتروح على البيت. لانه احنا بيهمنا الموقع الاثري شباب، الموقع الاثري بيهمنا ما يكونش كونتاكت بينك وبينه، يعني تاخذ لي قياس تسلق لي فوق الجدار تهدم لي اياه ما بصبر. فبيهمنا احنا كثير النون كونتاكت، بسميه نون كونتاكت، انا عملت مجسم ثلاثي الابعاد باكيورسي عاليه دون ما المس الاوبجكت، هذا بيهمنا كثير في مجال الاثار، لانه بيهمنا ما تعمل نون ديستركتيف ميثود بسرعه، انه تبعد عن الموقع قدر الامكان ويجمع معلوماتك. اوكي، فذيس امبورتنت تكنيك في الكالتشر هيريتج. شو المشاكل فيها؟ المشاكل موجوده، المشاكل قلنا بدها مانوال ميجرمنت، انت حتقول بدك كل نقطه انت تجد الكورسبوندينج لها، تمام؟ طيب لو جينا على السكابشرز، لو اجى انسان او تحفه معينه صعب تقول هاي هي نفسها،
هاي النقطه بالانف هي نفس النقطه الثانيه على الانف بس كابتشرز او باي اوبجكت irregular. ففي عندي كان مشكله في موضوع الديفيكولتيز في الirregular فاسادز والستراتس والكابتشرز. ما بقدر اعمل 3 دي لبوتري مثلا باستخدام الفوتوموديل، لان البوتري شكله معقد وصعب نقول هاي النقطه هي نفسها هاي النقطه، بالاضافه لمشكله عندي بالشادو. انت بدك تنتبه اثناء اخذ الصور انه تاخذها بموقع يعني بوقت ما يكونش في عندك شادو قوي يمنع الرؤيه. وما دام بعلوم التكنولوجيا المناسبه خريج بكالوريوس وماجستير بعلوم التكنولوجيا دكتور، انا مهندسه مدنيه وبحمد الله انا الاول على دفعتي بال 2001 معدل كان 91 بالعشرة. فالدكتور محمد طالب بدايه تسمعوا فيه اكيد، يعني الدكتور محمد طالب درسني وتخصص فوتوغرامتري، تخصص فوتوغرامتري وهو اللي كان له دور كبير وجهني نحو الفوتوغرامتري. فبس بتذكر على موضوع الاكيورسي ففتنا شباب سنه رابعه ماده اسمها جيولوجي. سنه رابعه هندسه. فقال انتم عندك مسافه طاوله، بس نحكي عن الاكيورسي، عندك طاوله زي هاي معك المتر، فقسم من هون لهون متر، من هون لهون متر، كم طول الطاوله؟ كويس عليه 5000. طلاب سنه رابعه. طب ما ناخذ 1 زائد 1، 1 زائد 1 يساوي 2. بس طبعا محمد طالب اعداد دكتورنا واستاذنا الفاضل بشيل سؤال هيك وعليه 5 علامات الماده. طبعا شو الجواب؟ عندك طاوله ومعك متر، فمن A ل B متر ومن B ل C متر، كم المسافه AC؟ شو الجواب؟ 2 0 5. يعني بلس ماينس الاكيوريت اللي هي الستاندرد ديفيشن بنسميها، تمام؟ اللي هي سيجما. ما بقول 1 زائد 1 يساوي، انت دائما عندك ايرور بالعمل المساحي بالتوثيق، دائما في عندك ايرور، تمام؟ فما بننساها، اوكي؟ فبهمنا موضوع الاكيورسي هذا ما فيش ايرور. فدائما المسافات والعمل المساحي فيه مقدار بالايرور تنتبه له. فاحنا قدر الامكان يوم نستخدم هاي التقنيات بنبعد عن هذا الايرور، نقلل نعمل مينيمايزنج لهذا الفرق. الان اجهزه الليزر سكانر هي التقنيه الحديثه من اجل ما عندي شويه مشاكل فوتوغرافيه خاصه بالريجولار سيرفيس اجى الليزر سكانر. الليزر سكانر ظهرت ب 2000 اكزاكتلي حسب كتقنيه امتلكناها بالجامعه الهاشميه، كنا اول جامعه تمتلكها في الشرق الاوسط، كان ب 2002 تمام؟ وطلعت بناء على ذلك كملت دكتوراتي بهذا المجال. هذا الجهاز اللي عندنا اللي اشتريناه يعني شوي قديم، وهذا منزي صناعه فرنسيه، ثمنه بذاك الوقت حوالي $100,000 او يورو، رقم 100,000 سنتين يورو يا دولار ناسب هذا الكلام. الان دائره الاثار العامه تملك هذا الجهاز، امتلكته قبل حوالي 3 سنوات. لايكا سيستم سويسري، جهاز برضه متميز يجمع 24,000 نقطه بالثانيه، يعني كيف النقاط تجمعهم. في عندي ايضا سولار انفورش الماني، في عندي الفارو الماني. الليزر سكانر هو ستاندرد 243 داتا كولكشنز، يجمع لي ملايين النقاط، ملايين النقاط. اذا كنت انت بالفوتوغرامتري كل 5 ثواني بدك نقطه، تمام؟ هنا جست تركز على الاوبجكت واقعد جنب الاوبجكت وبحاله بيجمع ملايين النقاط. الحلو فيه انه بيجمع اوتوماتيكلي، ما بشيل شغل يعني الانسان ما مدخل فيه الا فقط يوم يعمل سيت اب للجهاز ويثبته، ولاحق شغل فيه بس بالبروسيس. سيستماتيك باترن بالهاي ريت، الهاي ريت حنحكي شوي عن خصائصه. مثلا لو جينا على سيلر انفورش هذا الجهاز 360 ب 270، يعني الجهاز بلف 360 درجه وبتحرك 270 درجه، تمام؟ طلع بيجمع 625,000 نقطه بير سكند. الاكيورسي 5 ملم which is acceptable accuracy. اوكي؟ طبعا هلاحظوا في عندي نوعين من اجهزه انواع الليزر سكانر، نوع بنستخدم من الابنيه الضخمه ونوع بالمتاحف، تمام؟ يعني نوع بالمتاحف بيكون الاكيورسي تبعته دقيقه جدا، بتشوف انه جزء من المليمترز. فاذا كان عندي هون انا 5 ملم اكيورسي، هذا التايم اوف لايت البال الضخمه زي الخزنه زي الدير، لا بالمتاحف ما بينفعني هذا الجهاز. انا هيك عندي اخرى بتنفعني بالمتاحف، لانه المتاحف عندي تحف صغيره جدا بين الاكيورسي تكون افضل من نص سنتي، تمام؟ هاي برضه الاجهزه الاخرى. لاحظ الاكيورسي مقبوله جدا لحد 6 ملم، وهي من هاي الاجهزه اللي احنا بنحاول
طبعا هذا اللقب مش صحيح، مش 1000 بوينتس، لا، لانه حاليا كل جهاز عم يطلع منه فيرجنز، فهذا برزنتيشن شوي قديم، فمش 1000 نقطة، عندنا 24,000 نقطة بالتالي. يعني كيف الفيرجنز الحديثة سي 10 سي 20 سي 30، فحاليا بجمع افضل جهاز عنده 24,000 نقطة بالتالي. هاي انواع كيف بيشتغل الليزر سكانر. في عندي نوعين من انواع البرنسبلز. النوع الاول بنسميه احنا التايم اوف لايت، هاي زي اللي جزء ترجمناهم اياها من البان الكبيره، بلس بتروح نحو الاوبجكت بترتد وبيحسب الاكس واي زي الى. النوع الثاني من المتاهه بنسميه ترانجوليشن، طلعوا الاكيورسي تبعته 0.1 ملم، يعني مش مليمتر، 1/10 من مليمتر. بيهمني لما بوثق جره انا بيهمني كامل التفاصيل تكون موجوده. هذا شغلنا في البتراء بال 2003. اوكي، هاي البوينت كلاودز. الان حكى الدكتور انه انا بعد ما اجمع الداتا از بوينت كلاود بتمر مراحل. المراحل هي ريجستريشن، ميرجنج، ادميشن. انا البوينت كلاود هاي ما بتدفعوني بالمره، بدي احول بالنهايه لسيرفيس لما انت سطح، تمام؟ ففي مراحل بتمر فيها الموديلنج تكنيك. فمن بوينتس يعني لاحظوا انا يوم بدي اجمع مثلا على الطاوله هون، بدي اجمع 3 دي موديل للفلاكم بالسكان، فبوضع الجهاز هون وبعمل سكاننج للاوبجكت من هاي المساحه، بعدين بدي اضع الجهاز على الجهه الثانيه وهلو مجرى، صح ولا لا؟ فراح انقل الجهاز 3-4 نقاط حتى اجمع من كل زاويه الملايين النقاط اللي عم بحكي عنها، بس بالنهايه لازم اقول ملايين ال5-6 سكانز تجمعهم، نسميها ريجستريشن، يعني تجمع السكانات مع بعضهم البعض حتى تشوف المجسم كامل. وبعد ذلك بضل لي بوينت كلاود. شوف الموفي فرجتكم اياه يوم ابحرنا احنا عملنا فيرتشوال تور، كنا نشوف بوينت كلاودز. الان بوينت كلاودز هنا ما بزبط بالموديلنج، بدي امر بالمرحله الثانيه اللي اعمل جنريتنج للسيرفيس، انه يصير عندي من بوينت كلاود للسيرفيس. طلع هون بدي اوضح لي اياه هون. هون عندي بوينت كلاود، تمام؟ after registrations هون صار عندي مرحله المشي انه بين كل 3 نقاط من البوينتس بحاول امرر لاينز حتى يصير عندي نظام ترانجوليشن مثلثات، ثم بالنهايه بحصل السيرفيس هي المرحله الاخرى الاخيره من مراحل انتاج المجسم ثلاثي الابعاد، فمن بوينت لمشط لسيرفيس. هيك المراحل بتمر فيها. معي وقت ولا لا؟ الطلاب بيطلعوا خلص نكمل بس 10 دقائق هيك بس خليكم مصحصحين معي، لانه ما دام انا بالمود صعب اطلع منه. هاي صوره وهي مجسم 3 ابعاد للدرج الشمالي. هاي 6 مليون تراينجلز، تمام؟ 6 مليون تراينجلز جمعناهم. شوفوا ما احلى الاثنين فيهم. انا دائما المقدمه اللي فيهم بفتخر فيه لانه very nice 3D model. This is 3D models. ملايين النقاط الجميله اللي كل ستون موجود. الحلو انك عم تنجي مجسم 3 ابعاد بكل بساطه 2 كليكس بتطلع بلان. وبنحكي عن بلان لطلاب العماره شيء بياخذ مني تايم، صح ولا لا؟ بلان تقول لي بلان لكومبلكس اوبجكت زي هيك شو بده مني وقت. هون just 1 or 2 كليكس باستخدام السوفت وير بطلع لك بلان، وهذا البلان اكيورسي 6 ملم، 6 يعني نص سنتي، which is wonderful. 2 كليكس. فيمكن طلاب العماره اكثر من اي تي معي بالموضوع، الموضوع انك تعمل بلان ولا كومبلكس مش مربع. فالدكتور لاحظ كامل التفاصيل، حتى الكورنز، حتى الدرج، حتى كله موجود. هذا بعد ما تعمل المجسم ثلاثي الابعاد. برضه لاحظوا ما اجمل البلان اللي عملناه برضه لقصر العراق الامير. زرتوا قصر العراق الامير؟ عراق الامير في وادي السير، ما حدا زاره؟ 3 دي دكتور انتيريور اكستيريور. هي دار السرايا هيك كان الدكتور بيسال الدكتور احمد فريوان. هذا 3 دي موديل تكتشرز تزن اللون عليه بجماليته لقصر الحرانه. زرتوا قصر الحرانه؟ تمام؟ قصر عمره 3 دي. هاي الكنيسه كنيسه سما السرحان، وعم بيشتغلوا الان يعملوا ريكونستراكت لها.
هاو ات واز بيلت، يعني عم بشتغل بالاليميت، فانا عملت السكاننج وعملت الموديل، عم بعمل ريكونستراكت الى بعد مستعجل. الان احكي شغله، هذا الشغل بألمانيا اشتغلته. طلاب العماره اللي استخدموا التقنيات واجهوا مشكله بالشبابيك. لو طلعتوا على الموديل اللي انتجوه بالكاد، الشبابيك ما فيها تفاصيل، هاي الدرفات هاي ما فيها تفاصيل. اولا انه صعب تاخذ قياساتها من برا، تمام؟ والشغله الثانيه حتى لو اخذت قياساتها لان هي مليمترز الدرفه والى اخره. فشو عملت بالمانيا انا؟ هذا اللون الازرق هذا بوينت كلاود، يعني ليزر سكانر. جبت المجسم تبع الليزر سكانر بدي اعمل منه الكاد موديل. هاي باللغه بلهجه المهندسين بنسميها احنا ريفيرس انجينيرنج، انه كيف انا اعمل كاد موديل من بوينت كلاود. طبعا ليش اعمل كاد موديل بوينت كلاود؟ طب ما هي عندك انت بوينت كلاود جاهز وليزر سكانر حلو، لان انا ما بقدر اعمل موديفيكيشن على البوينت كلاود. بينما الكاد ممكن انا اعمل ما هو موجود، بعمل روبوت ما هو موجود، صح ولا لا؟ الليزر سكانر، فانا ممكن اعمل منه كاد او ابلش اول كيف كان سابقا هذا المبنى الاثري، اعمل الموديفيكيشن بالاوتوكاد افضل واسرع وفيها فلكسبيتي عاليه. بالبوينت كلاود ما بقدر اغير عليه. فهذا بنسميها ريفيرس انجينير، انه انا من بوينت كلاود، مصطلح معروف يعني، انه من بوينت كلاود بطلع كاد موديل. فطلعوا تفاصيل، لان انا عندي البوينت كلاود صار مليمترز، فطلعوا التفاصيل هاي موجوده استعملناها والاكيورسي عاليه جدا. برضه الشبيك اللي هون هذا كاد موديل فروم بوينت كلاود. هاي التفاصيل والله يمكن قعدت عليها يمكن حوالي ساعتين ثلاثه، كل شباك بيقول عليه ساعتين ثلاثه مرات. بس يعني قلت لك انا قاعد بالمكتب وجايب له معي جنبي دكتور غير مقيس من برا الى اخره. على كلمه جنبي هاي برضه لاحظوا نفس الشيء اثناء شغلي على الموضوع، يعني حتى هاي الكولومز وجدناها. هذا الشبكه ما عنده هيك بالكاد، ما نقدر نعمل هيك بالكاد، لكن بوينت كلاود والله درابزين اشتغلتهم، يعني درابزين اشتغلنا، لانه سهل جدا ما دام انا عندي نقاط لكل درابزين، فسهل جدا هيك ترسم الدرابزين طلعوا. هذا كله من ابدا درابزين قاعد فاضي بالمانيا، فاضي بالمانيا كنت قاعد، فدرابزين كان يمر علي زملائي الالمان وشو بتعمل؟ هذا لازم اوثق كل شيء. فطلعوا يعني درابزين اوثقتها بالشكل الصحيح بحاجك انه الاكل صار مليمترز وتعمل بروجكشن. هو انا اخذتها اصلا من بوينت كلاود، تمام؟ فكنت طلع حساب الالمان اخر تقنيه بدي اطول عليكم. قال لك الليزر سكانر مش موجود كل الجامعات، والدليل موجود بعلوم التكنولوجيا، اليرموك حصلته قبل سنه بالاثار. قال لك يا عمي اخذ 100,000 وبدنا مشاريع حتى نجيبها ومش متوفر عندنا، وبالتالي يعني حلوه التقنيه وجميله وشفنا امكانياتها، لكن فيش فلوس. مش كل جامعه، مش كل كليه، مش كل طالب بده يعمل 3 دي ويجيب ليزر سكانر. واذا سجلت من ذاك الاثار العامه يوميتها 200 دينار بعد 15 موافقه. واذا مر التوفيق، ابو شو كنت احكي معه الله يطول عمره، دائما بقول الله يطول عمرك يا توفيق، لانه هو الوحيد اللي طلعوه دوره هو وجمال صافي اداره الاثار العامه، طلعوهم على ايطاليا 3 اشهر حتى يتعلموا كيف يعملوا رننج للليزر سكانر وكيف يعملوا بروسيس الليزر سكانر، فنيين. فاذا مرضوا لا سمح الله واحد منهم مع اخذ جهاز ليزر سكانر توقف حتى هناك موافقه اخرى من رئاسه الوزراء انه يصفوا واحد يعمل دوره. فدائما انا بقول الله يا ابو عساف ابو وليد اطال الله في عمركما حتى نجمع حتى الليل. فبسبب هي الظروف انه بدها تكنيكال بيبول بلشوا قبل 3 سنوات 4 سنوات بلشت فكره من المانيا، من عالم 2008 بلشوا بال 2009 فكره التقنيه انه بدي استغني عن طلع ملايين النقاط، طلع بوينت كلاود بس بدون ليزر سكانر من خلال موضوع الصور. يرجع في الجرامتري البيسكس، انه كل شيء هو اساسه في الجرامتري، الكونيرتي ايكويشنز حكينا عنهم، المعادلتين الرائعات اللي كانت بدايه. فبلشوا يفكروا بتقنيه انه انا لازم اشتغل مانيوال وورك، اخلي الصور لحالها بطريقه معينه. يعني امبارح طرقوا لك موقع مين حضر امبارح مع الدكتور جوني كان يحكي عن الستراكشر فور موشن اس اف ام، حكى عنها صح؟ الاس اف ام انه كيف انه هاي الصور تعمل ماتشنج اوتوماتيكلي، وبالتالي تمسك لي برضه
تفاصيل السكتشرز بدون ما انا اتغلب فيهم. تمام؟ فبلش موضوع الدنس ايمج ماتشنج تكنيك. دنس من كثافه، ايمج ماتشنج انه الصور لحالها تروح تدور كل بيكسل يلاقي الكورسبوندنج تبعه اوتوماتيكلي، انا ما اتغلب فيه، اوتوماتيكلي من خلال الاس اف ام والى اخره. اوكي؟ فقال لك انه بدي انا بوصل بالنهايه انه اطلع ملايين النقاط زي السكانر معي يا شباب، بس بدون ما استخدم السكانر، استخدم موبايل مش كاميرا متخصصه، موبايلك اللي معك. تمام؟ اخذ صور هيك بس بنفس مبدا الفوتوغرامتري، يكون في اوفرلابنج، وارميها بالسوفت وير، خلال نص ساعه يطلع لي المجسم ينتج تماما زي الليزر سكانر. شو مع بعض؟ طبعا ميزته هذا فليكسبل لانه كاميرتك ما بكلفك شيء، و فيري فاست التعامل معه. هذول الثلاث سوفت ويرز اللي امبارح يمكن حكى عن اثنين منهم، حكى عن الاس اف ام وحكى عن كلاود كومبير. هذول موجودات شباب فري على النت تنزلهم. تمام؟ واذا نزلت الشور هذا، وهذا معمول في بالاي اف بي مش الاف بي اي، الاي اف بي اللي هو انستيتيوت فور فوتوغرامتري اللي هو كل معهد في شوتغارت. حتلاحظ انه مع البرنامج الشور يعطوك اياه فري حسب معلوماتي لحد الان، يعطوك اياه فري ويعطيك معاه مانيوال صغير كيف تمر من هون لهون. تمام؟ حتى كيف تنزلهم، شو الفيرجنز، فيعني قصدي مش صعبات تنزلهم عندك. هاي النتائج. هاي 3 دي لاحدى التونز الموجوده في دار السرايا، بس هذا بالدنس مش ماتشنج، يعني ما استخدمنا الليزر سكان عليه، اخذنا مجموعه صور، وهذول الوجهتين برضه عملتهم 3 دي باستخدام الدنس مش ماتشنج الصور. وهذا يعني احدى آلهة الخصب عند النبط او الانباط، عند الانباط آلهة الخصب عند الانباط. هاي موجوده بمتحف الاردن، اول ما تدخل متحف الاردن بوسط عمان تلاقيها على المدخل موجوده. اخذت لها حوالي 7-8 صور، انتجت بوينت كلاود، بين بوينت كلاود هون. تمام؟ بعد البوينت كلاود عملت مشت له زي ما القرص حكينا عنها، انه قلنا في عندك مشت وفي عندك سيرفيس جنريتنج. طلعنا هاي سناب شوت قريبه بقول لك شو الديتيلز، هذا باستخدام الصور، يعني عملت مجسم ثلاثي الابعاد جست باستخدام الصور، حتى اقول لك انه شو التفاصيل اللي ممكن انت توصل لها. بس اخر شغله بنقول ثانك يو انه دنس مش